انا عندي نداء واحد، الجزائر بلادنا شابه، فيها الصحراء، فيها البحر، فيها الجبال، فيها كاع واش نحبوا هكذا. ربي سبحانه مدنا بلاد شابه. نطلب من الشعب، من السلطات، من كاع نسالوا في هذه، même انا شوية احترام البيئة. كي نقول احترام البيئة، حبي يقول ماشي في البحر نشوف صياد يفتح قرعه تاع بلاستيك، يشرب الماء، يغلقها ويرميها في البحر. واش حب غدوه يصيد هذا؟ ومن بعد يجي يقول لك ما كاش الحوت، ما كاش هذيك. هذه باب، شوفوا حاجة صغيرة، قرعه تاع بلاستيك اللي تضرب اكثر من 200 سنة باش désintégra، باش تعاود تتحلل هكذا. هذا صياد في الوسط تاعو هو راه يآذي بلا ما.